السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى ان اموركم تكون على خير وبخير ان شاء الله. فيديو جديد ديما نكملوا دابا لي فيديو ديال القواعد المهمه باش انكم تضبطوهم، ومن بعد ندوزو لي زاستوس اللي كاينين بزاف لا شين يوتيوب لا مسا بريبا. دونك شفت بان اخر فيديو ما كاينش فيه تفاعل بزاف، فكنظن بانه هذا الفيديو الا تحط وما كانش فيه تفاعل ايضا غادي نوقف الخدمه ديال المدرسه العليا للكيمياء وديال لي سبيس صافي. حيت انا في البيريود ديال بريباراسيون دي زيكزام وخاصني نوجد لي زيكزام ديالي، كنشوف تفاعل كنخدم، ما شفتش تفاعل نوقف هادشي ونكمل قرايتي. دونك الا لقيت تفاعل غادي نكمل معكم هادشي ونكمل معكم لي زاستوس ونكمل معكم الخدمه، واخا نخرجها في اي وقت، يعني 30 مينوت د لا فيديو ماشي مشكل، نخرج لكم ساعه ساعه ساعتين د اللايف ماشي مشكل. مي فاش ما نشوفش تفاعل كنظن باني خاصني نوقف. داكوغ. دونك نبغي في هاد لا فيديو نشوف التفاعل اكثر، نشوف البارطاج اكثر، نشوف البارطاج بزاف لي جروب، دونك باش نفيدو الناس وباش نفيدو داك العائله المكونه 5 افراد والاب ديالهم مشلول، لان الضغط ديال هاد الفيديو غادي يمشي يولي لهم. دونك نشوفوا واحد التفاعل كبر. لقيت التفاعل في جروب فيسبوك ولقيتوه هنايا في يوتيوب اكسيتيرا غادي نكمل. ما لقيتش تفاعل كوم يلفو غادي نوقف، حتى انا في بيريود دي زيكزام صافي. دونك غنوقف هادشي كامل. الوغ نبداو على بركه الله ونشوفوا هذا الفيديو واش يكون فيه تفاعل او لا، حيت تكون عاسلين بزاف بزاف. دونك نبداو باول حاجه، ولكن قبل ما نبداو نمشيو اشهار ونرجعوا، حيت دائما كي كنقول لكم الداخل ديال هادشي غادي يمشي عائله مكونه 5 افراد. دونك نمشيو اشهار ونرجعوا. دونك احنا جينا من الاشهار بعد ما درنا واحد الوقفه. دونك نكملوا على بركه الله. الفيديو درناه اخر مره شنو نديروا هذا النهار؟ هنخدموا المتتاليات لي سويت. كنت ديجا خدمت معكم المتتاليات وقلت لكم بانه عندكم في المتتاليات عندنا لاغيتميتيك والجيومتريك ياك. وكنا قلنا بانه لاغيتميتيك الا كان عندي باغ اكزومبل U1 U2 U3 يعني واحد UN موان 1 UN اي UN بلس 1 كي كنديرو نخدمو هادي، وكذلك بالنسبه لهادي كيفاش كنديرو نخرجوها. دونك اللي ما شافهاش يمشي للفيديو اللي قبل ويحاول انه يشوفها، راه تما كاين تصحيح ديال كيفاش انك مثلا نجبد لي U2 اكسيتيرا. دونك اتفقنا على هذا الشيء. نبغي نقول لكم واحد الحاجه باش تعرفوها، هو انه الا كانت UN تزايديه يعني parmi لي شوز اللي خاصكم تكونوا كتعرفوهم دائما فاش نشوف بلا مسا بريبا. UN واحد المتتاليه UN تزايديه، شنو كيعني انها تزايديه؟ كيعني بانه شنو عندي سيدي كيلكو سوا ان ابارتونون ان كيلكو سوا ان كبر من او يساوي واحد بيتي دين زيرو، هذا راسو زرق وهو احمر، فهمت؟ عندي اليو ان بلس ان كبر من او يساوي يو ان. اذا كانت يو ان تزايديه، اذا تحت لكم هذا في الكيو سي ام، اذا كانت يو ان تزايديه فان اليو ان بلس ان كبر خصو يكون من اليو ان. مثلا نعطيو يو ان هي يو ان تيغالا 3 صافي. باغ اكزومبل يو 3 هتكون هي 5. الان تيغالا 4 يعني يو 3 هي الان بلس 1 اللي هي يو 4. نورمالمون خاصها تخرج لك واحد العدد سوا 6 7 8 10 14 18 100 نيمبورط اللي يكون كبر من هذا. دونك الاو 4 خاصها تكون كبر او اللي كتساوي الاو 3. دونك الا كانت يو ان كرواسونت تزايديه، اجي الا كانت يو ان نكتبها بالنوار باش تبقى بحالها، يو ان ابارتيان ان تناقصيه،
كندير نخدم هاد لوكا فاش كتكون او ان تناقصيه. شنو عندي؟ كيلكو سوا ان هتكون كبر من او يساوي واحد ان زيرو باغ اكزومبل، او ان بلس ان خاصها تكون صغر من او يساوي او ان. يعني اذا كانت الان تيغال 3 ناخذ نفس المثال وناخذ بان او 3 تيغال 5 صافي. دونك الاو 4 خاصها تكون لي سوا 5 او لا 4 او لا 3 او لا 2 او لا 1 او لا موان 1 موان 2 موان 7 شنو ما بغات تكون. دونك خاصها تكون صغر منها او كتساويها، يعني انه الاو 4 خاصها تكون صغر من او يساوي الاو 3. اتفقنا على هادي. دونك بالنسبه لهنا كنظن بان ما غنلقاوش مشكل حيت باينه واضحه. خلاص الحدود وداكشي ديجا درتهم في لا فيديو اللي فاتت، ديجا هضرنا عليهم. اوكي دونك دابا ندوزو لنهايه المستليات ومن بعد منها ندوزو لي فونكسيون داكشي اللي كيتحط في هاد لي كونكور كيفاش كيتحط. دونك نمشيو اشهار. شوفوا انا كندير التوقيت باش كندير الاشارات بالضبط. دونك نمشيو اشهار ونرجعوا على بركه الله. يلا دونك احنا جينا من الاشهار. دونك نمشيو دابا لنهايه المستليات. هاد نهايه المستليات قبيح بزاف انه انسان هيدوز كونكور ما كيعرفش هاد نهايه المستليات. نهايه المستليات كيو على بيسانس ان صافي. دونك كتكون كتحسب الليميت طونك ان هاد الان بيان سور لي هنا طونفير بلس لانفيني ديال كيو على بيسانس ان. عندنا اسيدي 4 هاد الحالات. الحاله الاولى اذا كانت الكيو اي كومبري انتر موان 1 اي 1، يعني مثلا هاد الكيو ديالك كتساوي ليا 1 على 3 كتساوي ليا ان دومي شي حاجه صافي. كتلقى داك العدد كسر وكيكون محصور بين ناقص 1 و1. هادي شنو كتعني؟ اذا كانت هاد الكيو هاد الاساس بين ناقص 1 و1 كيعني بانه الليميت الكيو على بيسانس ان تيغالا 0. يعني ان الا عطيتك انا تحسب لي ليميت طونك ان طونفير بلس لانفيني ديال 1 sur 3 على بيسانس ان، هادي تقول لي هادي غنعتبروها هي داك الكيو، ها هي غناخدها هي كيو صافي. ها انا خديتها هي كيو. شنو غندير دابا؟ غادي نجي وغادي نقول بان هاد كيو تيغالا 1 sur 3. هاد العدد الا قسمتو يجينا 0.66، يعني هو بين ناقص 1 و 1. شنو كيعني؟ بان الليميت دونك ان طونفير بلس لانفيني ديال 1 على 3 على بيسانس ان شنو تكون كتعطيني؟ هتعطيني 0. هذه كنلقاوها في لي سويت دائما. دونك عقلوا عليها. هذا لو بروميير كا. لو بروميير كا هو انه اذا كانت عندي ناخذ الاخر، اذا كانت عندي الكيو اي كومبري انتر موان 1 et 1 donc limite tant que n tend vers plus l'infini de qn égale 0. ندوزو الحاجه الثانيه الا كانت كيو تيغال 1. انا عارفه هادشي غادي يجيكم ممل طونك اللي الناس اللي عارفينه، ولكن نغابيل بوغ الناس اللي ما عارفوش باش نقدر ندوز لي زاستوس وانا مرتاحه، حيت الدراري كنلقى مشكل معاهم في لا باز، كنلقى مشكل كبير اشاك فوا كندير واحد الغابيل. دونك بغيت ندير غابيل لكل شيء انه يشوف لي فيديو يتبع معاهم، من بعد فاش ندير لي زاستوس غادي نكون مرتاحه. هادشي اذا لقيت تفاعل في هاد لا فيديو. دونك نمشيو اشهار ونرجعوا. انا عارفه راسي كتعصبوا فاش كتشوفوا الاشهارات جو سي، مي باش نفيدو ديك العائله ما فيها باس اننا نصبروا شويه. يلا اشهار ونرجعوا. دونك رجعنا. شوفوا شنو غنديروا. دونك الا كانت الكيو تيغالا 1 هنا كانت عندي الكيو بين ناقص 1 و 1 هنا. دابا نشوفوا اذا كانت الكيو كتساوي لي 1. اذا كانت الكيو كتساوي لي 1 كيعني بان ليميت طونك ان طونفير بلس لانفيني ديال كيو على بيسانس ان تيغالا 1، حيت 1 أس ان هاد الكيو هي 1. 1 أس ان هي 1. 1 أو كاري هي 1. 1 أس 100 هي 1. 1 أس بليار هي 1.
دونك شحال ما كان داك الان راه ديما كيعطيك واحد. دونك الا كانت هاد الكو هاد الاساس كيساوي واحد فان الليميت بيان سور كتساوي ليا واحد. اجي اذا كانت كو كبر من واحد هذا 3. دونك هادي 2 ندير لها هكا، هادي 3. اذا كانت كو سوبيريور ستريكتومون ا 1 يعني كو كتساوي ليا واحد، لا كو كتساوي واحد ها هي كو كبر قطعا سوبيريور ستريكتومون ا 1. شنو كيعني؟ بان الكو تيغال ا 2 كو تيغال ا 3 ا 4 5 100 1000 اكسيتيرا. شنو ما كانت عندك هاد الكو، المهم انها تكون سوبيريور ستريكتومون ا 1. الليميت ديالها سي Q supérieur strictement à 1 يعني أنه الليميت de n tend vers plus l'infini de Q à la puissance n هي plus l'infini. عقلوا على هادي. إذا كانت الكيو كبر من واحد قطعا فإن مثلا إلا جيت قلت لك جوج à la puissance n هتقول لي الليميت ديالها هي plus l'infini. قلت لك 3 à la puissance n هتقول لي الليميت ديالها هي plus l'infini. قلت لك par exemple 200 à la puissance n هتقول لي الليميت ديالها هي بلس لانفيني بيان سور ان تنفير بلس لانفيني حيت حنا في لي سويت صافي. دونك لو كان الاول هو انه الا كانت الكو محصوره ما بين ناقص واحد وواحد فان الليميت دونك ان تنفير بلس لانفيني هاد الان تيغالا زيرو. اذا كانت عندي الكو تيغالا 1 يعني الليميت دونك ان تنفير بلس لانفيني ديال كو على بيسونس ان تيغالا 1. اذا كانت الكو supérieur strictement à 1 يعني limite donc n tend vers plus l'infini de q à la puissance n égale à plus l'infini. اجي لو كا او دونك هنايا يجي نكتب لمسه بريبا حيت ما فيها ما نجبد تصداع مع شي واحد لانه كاين دا شين يوتيوب كنلقاهم حاطين لي فيديو دياولي. دونك لمسه بريبا لمسه بريبا لمسه بريبا لمسه بريبا. الناس اللي كيسولوا على انستغرام ديالي هو هذا لمياء الصافي. دونك بوغ الناس اللي باغيين يتبعوني في انستغرام مرحبا بكم. تشوفوا الجانب الاخر ديال هاد السيده اللي كتشرح لكم لي الدروس. مرحبا بكم كاملين. دونك نشوفوا لو كا نيميرو 4 هو فوقاش فاش شنو بقى لي قلت بانه q est compris entre moins 1 et 1. donc limite donc n tend vers plus l'infini du q à la puissance n égale à 0. قلنا ال q كتساوي واحد limite donc n tend vers plus l'infini du q à la puissance n شحال هي واحد أس مليار واحد أس شحال هي دائما واحد. اذا كانت ال q كبر قطعا من واحد كبر قطعا من واحد كنقولوا ان الليميت بلا ما نحاول نكتبها q à la puissance n égale بلس لانفيني مثلا جوج أس ان هي بلس لانفيني 3 أس ان اكسترا. شنو بقى لي؟ دونك انا الحاله الاولى كانت هي هذه، الحاله الاولى هي هذه، الحاله الثانيه هي هذه كيو بين ناقص واحد وواحد كيو كبر من واحد كيو كتساوي واحد. هيا كيو صغر قطعا من واحد هنا كتساويها كيو كبر قطعا من واحد هنا غتكون عندي هذا 3. لو كان نيميرو 4 غتكون عندي كيو اصغر من او يساوي ناقص واحد. فهاد لو كا اذا كانت عندك مثلا صغر من او يساوي ناقص واحد يعني ناقص جوج ناقص 3 ناقص 4 يعني هنا قبيله خطات فاش قلت لكم ما قلت لكمش هنايا شي ناقص جوج نو. دونك لا نهايه له هاد لو كا هذا لا ليميت نيكزيست با لا نهايه لها لا نهايه لها لا نهايه لها نكتبوها بشكل. دونك هادي ما عندهاش الخارج ما عندهاش واحد النهايه صافي. تبعوا معايا دابا المصادق التقارب اللي كتحط بزاف في لي كونكور. تبعوا معايا مصادق التقارب هذا مهم بزاف. تقارب متتاليه شنو عندي في هاد مصادق تقارب ديال واحد المتتاليه؟ عندي الا كانت الليميت دونك ان طون فيغ بلس لانفيني ديال يو ان المتتاليه ديالتي حسبت لها الليميت دونك ان طون فيغ بلس لانفيني وعطاني واحد العدد عدد دونك الليميت ديال يو ان عطاني واحد العدد واحد جوج 3 كيف ما كان.
صافي. وعندي انا ديجا يو ان اي كومبري اونتر واحد ال ان وواحد ال بي ان. عطينك اعداد ولا شنو ما عطاوني هنا. صافي. اذا كان الليميت ديال يو ان ان تنفيغ بلس انفينيت يو ان كتيكال ال، فان يو ان محصور بين واحد ال ا وواحد ال بي، وهاد الليميت ديال ان تنفيغ بلس لانفينيت ا ان كتساوي لي الليميت ديال هادي ديال بي ان كتساوي لي نيت هاد ال هذا. يعني انا الا عطاوني واحد ليميت دونك ان تنفيغ بلس لانفيني دو يو ان، عطاتني واحد العدد سوبوزون هو 3، خصو يكون عدد ال، فان شنو كيعطيني؟ كيقول لي بانه هادي كلكو سوا ان سوبير او تيغال بي هتكون عندي واحد ال ان وواحد ال بي ان اللي بيناتهم داك لا سويت ديال شي يو ان. صافي. انا نكتب لها مسابقه هي صافي. فاش كتكون عندي هادي كنقول بانه هاد الليميت ديال هذا ليميت دونك ان تنفيغ بلس لانفيني د ا ان هتكون كتساوي لي هاد لا ليميت دونك ان تنفيغ بلس لانفيني د بي ان. هادي عاديه حيت بليزيور فوا كتكون عندنا واحد لا سويت يو ان بين واحد ال ا ان وواحد ال بي ان محصوره، وكنمشي كنقلب انا على الليميت د يو ان. خاصني الا لقيت هذا كيساوي ليميت د هذا كنقول مثلا الا ساوات لي ليميت ديال هذا زيرو والليميت ديال هذا البي ان عطاتني زيرو، كنقول سيغمون بانه الليميت ديال يو ان كتساوي ليا زيرو. صافي. دابا هاد الجوج عطاوني هادي، انا كنجي كنقول لك اذا كنت عاطيك واحد ليميت دونك ان تنفيغ بلس انفيني واحد العدد، فان هاد الجوج كيساويو الليميت د هادي اللي هي شحال هذاك العدد اللي هو ال اللي هو في هاد لوكا 3 غير كمثال 3 ماشي دائما. فهمتوا شنو كنعني؟ واش مفهوم شنو درت هنا؟ جيسبر بيان انا كنقول لكم مفهوم شنو درت كانه راني معكم في لايف. دونك مفهومه لحد الان. ندوزو لحاجه اخرى اللي هي هادي. دونك هادي هنا نكتب ال باش نخلي هادي ال. دونك نوطيو هاد لا ريغل مهمه جدا. دونك ندوزو لحاجه اخرى. نكتب هنايا شنو نكتبو لمسه خيبو. دونك شوفوا معايا اذا كانت الليميت دونك ان تنفيغ بلس لانفيني ديال يو ان تيغال ان، حد دابا ما درت شي حاجه، مازال بحال قبيله داكشي اللي كتبت لكم هنايا. دونك دابا مازال ما درت حتى شي حاجه، وجيت وقلت لك بانه عندنا كلكو سوا ان سوبير او تيغال بي عندي واحد لا فالور ابسولو دو يو ان موان ال صغر من او يساوي ا ان. هنا شنو درت؟ قبيله خليت لكم هاد يو ان تيغال ال وقلت لكم بان هاد يو ان اي كومبري اونتر واحد ال ان و البي ان. سيت فواسي هاد ال جبتها لهنا، جبتها بالناقص يعني يو ان موان ال. ها هي ودرت لها لا فالور ابسولو باش تعطيني داكشي موجب حيت حنا في لي سويت صغر من يساوي واحد العدد شنو خصو يكون؟ اذا كنت في هاد لوكا فانه اذا قال لك هاد الا شحال هو ولا حدد لي هاد الا، فهاد ليميت دونك ان تنفيغ بلس لانفيني يعني لا ليميت دونك ان تنفيغ بلس لانفيني ديال هاد ا ان الا طلب لك انك تحسبها خاصك تكتب له هي زيرو، لا نقاش فيها، هي زيرو. الا طحتي في هاد لوكا ليميت دونك ان تنفيغ بلس لانفيني ديال ا ان ايكالا زيرو. صافي. جيسبر بيان انكم تكونوا فهمتوها. ناخذوا اكزامبل. بوركوا با ناخذوا اكزامبل. شوفوا معايا الا قلت لكم الليميت دونك ان تنفيغ بلس لانفيني ديال واحد يو ان اريثماتيك جيومتريك جو مون فو تتكون تيغالا 3. دونك لا فالور ابسولو يو ان قلنا ناقص 3 صغر من او يساوي واحد ال ان، وانا قلت لك ديتيرميني هاد ال ان ليميت ديال هاد ال ان. انت بلا ما تهضر معايا هتقول لي هي زيرو سدات مدام. صافي. بلا ما تتكلم معايا هتقول لي بانه هادي كتساوي ليا زيرو.
سالينا. ندوزو لكا واحد اخر. الا كانت عندك ليميت دونك هذا كا نيميرو 2. ندوزو لكا نيميرو 3. اذا كانت عندك ليميت دونك ان تنفير بلس لانفيني دو ان تيغالا بلس لانفيني. واحد بلس لانفيني عطاني بلس لانفيني، هنا بلس لانفيني كيعطيني ال، وقبيله ايضا بلس لانفيني كيعطيني ال. دابا بلس لانفيني كتعطيني بلس لانفيني، فان شنو عندي؟ غتكون عندي كيلكو سوا ان سوبيريور تيغالا بي. هاد اليو ان هتكون كبر من واحد العدد ان ولا واحد الفورمول ما كيهمنيش. هنقول لك سيدي حسب لي ليميت دونك ان تنفير بلس لانفيني ديال هاد ان. اشنا هي؟ يلا بريك ونرجعوا باش نشوفكم واش عرفتوا تصوبوها او لا. دونك شوفوا معي، اذا كانت بلس لانفيني كتعطيني بلس لانفيني، فهاد الليميت كتعطيني بلس لانفيني بدون نقاش. قاعده نيميرو 3 كا نيميرو 3 هو انه الا كانت عندي ليميت ان تنفير بلس لانفيني دو ان تيغال بلس لانفيني، عندي بلس لانفيني في بلس لانفيني، فان الا ان كتساوي بلس لانفيني. ما نتناقش فيه، هادشي ما فيهش النقاش. ندوزو لو كا الاخر، هو انه الا كانت عندي ليميت دونك ان تنفير بلس لانفيني دو ان، غتقول لي هنا موال لانفيني اوهوي. في لي سويت كنديرو دائما بلس لانفيني، ما كايناش موال لانفيني. فهاد لي كا كامل عندي بلس لانفيني بلس لانفيني. هاد لو كا الرابع غنخدمو ايضا بلس لانفيني. هاد لو كا ايضا كان فيه بلس لانفيني. دونك توجور كنخدمو غير في بلس لانفيني حيت حنا في لي سويت. وعطاني سيت فوسي يعني قلنا عدد عندي دو كا، عندي دو كا ال او لي يكون اي كومبري اونتر واحد العدد ا وواحد العدد بي. بالنسبه لهنا تعطاتني بلس انفيني، سيت فوسي غنعطيكم موال انفيني ونشوفوا واش تعرفوا. عندي هنا غتكون عندي كيلكو سوا ان ابارت سوبيريور ايغال بي يو ان بيان سور غتكون صغر او يساوي ا ان. دونك ليميت دونك ان تنفير بلس انفيني ديال هاد ا ان شحال تكون كتساوي؟ شنو في نظركم شحال تكون كتساوي؟ دونك هادي قلت لكم قبيله بلس لانفيني بلس لانفيني عطاتني هنا بلس لانفيني، درت هنا بلس لانفيني. دونك هنا عطاتني موال لانفيني، هندير هنا موال لانفيني. هنديرها ولا ما نديرهاش؟ اش بالكم؟ قلنا قبيله عندي هنايا ال هاد العدد هو عطاني هذا وعطاني هذا صافي. هنا عطاني زيرو بلس لانفيني عطاتني بلس لانفيني. موال لانفيني غتعطيني موال لانفيني وتعطيني حاجه واحده اخرى. واش هذا غتكون ليميت ديالته موال لانفيني ولا تكون شي حاجه واحده اخرى؟ شنو بالكم؟ سيغمون غتكون موال لانفيني. هذه هي لا ليميت ديالو. دونك ليميت دونك ان تنفير بلس لانفيني ديال يو ان تيغالا الا ساوات لي موال لانفيني، فان داك ا ان تيغالا الليميت ديالو كتساوي ليا موال لانفيني. دابا غندوزو للاشتقاق. الاشتقاق غندوزو للاشتقاق ونعرفوا القواعد ديالو واللي تحط سورتو في الاف ام بي هاد العام. وبيان سور هاد المدرسه العليا ديال الكيمياء بقنيطره كيحطوا بزاف الاشتقاق. ف هاد القاعده غنخدموا الاشتقاق ما طاحتش على التلاميذ، يعني درت كوريكسيون ديال الاف ام بي. خاصكم تشوفوا الا بغيتو دوزوا هاد الكونكور ضروري انكم تشوفوها صافي. يلا ندوزو دابا القاعده ديال الاشتقاق. شوفوا معايا، الا كان عندي الليميت دونك اكس تنفير نيميرو التليفون كيصوني عليا، جو ميكسكوز سمحوا لي نجاوب على التليفون.